تخيل إنك واقف في مكان كان فيه واحدة من عجائب الدنيا السبعة. قلعة قايتباي مش بس حصن قديم، دي مبنية بالظبط فوق أنقاض منارة اسكندرية، المنارة اللي فضلت منورة البحر المتوسط 1600 سنة قبل ما الزلازل تدمرها. السلطان قايتباي حاكم مصر في العصر المملوكي كان عارف قد إيه المكان ده استراتيجي، فقرر يبني قلعة تحمي سواحل مصر من أي هجوم للعثمانيين. جدران ضخمة، أبراج دفاعية، ممرات سرية، كلها كانت جزء من خطة دفاع عبقري. لكن الصدمة، رغم قوة القلعة العثمانيين سيطروا عليها سنة 1517 وبقت مركز عسكري مهم لقرون، لحد ما اتجددت وبقت النهاردة من أهم معالم اسكندرية.